2 degrees more and we jeopardize the food supply for hundreds of millions of people. 3 degrees and you can add more wildfires and cyclones. 4 degrees and we say goodbye to whole cities, all lost beneath the waves. ترأست بريطانيا مؤتمر تغير المناخ كوب 26 والذي عقد في مدينة غلاسكو باسكتلندا، وشارك في القمة 120 رئيس دولة وحكومة. وقد افتتح رئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون القمة، وفاجأ الجميع بالحديث عن اختفاء مدن بأكملها في حالة ارتفاع درجات الحرارة بنحو 4 درجات مئوية. أما الرئيس الأمريكي جو بايدن فقد أعلن عن استراتيجية الولايات المتحدة التي تهدف للوصول إلى صافٍ انبعاثات صفرية بحلول عام 2050. أهم إنجازات كوب 26: تعهد قادة أكثر من 120 دولة بوقف إزالة الغابات، ووافقت أكثر من 100 دولة على خفض انبعاثات غازات الاحتباس الحراري بحلول عام 2030. كما أعلنت الولايات المتحدة والصين في بيان مشترك الاتفاق على اتخاذ خطوات بشأن مجموعة من القضايا، بما في ذلك انبعاثات الميثان والانتقال إلى الطاقة النظيفة وإزالة الكربون. كما جددت تأكيد التزامها بإبقاء هدف 1.5% درجة مئوية قابلا للتنفيذ. ووافق أكثر من 40 دولة على الابتعاد عن الفحم الذي يمثل أحد أكبر مصادر انبعاثات ثاني أكسيد الكربون. ووقع أكثر من 100 حكومة ومدينة على إعلان غلاسكو بشأن السيارات والشاحنات الصغيرة عديمة الانبعاثات بهدف وقف بيع محركات الاحتراق الداخلي حول العالم بحلول عام 2040. كما التزمت 13 دولة على الأقل بإنهاء بيع المركبات الثقيلة التي تعمل بالوقود الأحفوري بحلول عام 2040. وأطلقت 11 دولة تحالف ما وراء النفط والغاز، وهو الأول من نوعه، لتحديد موعد نهائي لوقف التنقيب عن النفط والغاز واستخراجهما. كما أظهر القطاع الخاص أيضا مشاركة قوية، حيث وافق نحو 500 شركة خدمات مالية عالمية على موائمة 130 تريليون دولار مع الأهداف المنصوص عليها في اتفاق باريس. وقد اختتمت القمة أعمالها يوم السبت 13 من نوفمبر 2021 بتبني نحو 200 دولة وثيقة ختامية تمثل وفقا للأمين العام للأمم المتحدة انعكاسا للمصالح والتناقضات وحالة الإرادة السياسية في العالم. وتدعو الوثيقة الدول إلى الإبلاغ عن تقدمها نحو المزيد من الطموح المناخي العام المقبل في مؤتمر الأطراف 27 المقرر عقده في مصر. ويؤكد النص الحاجة إلى تعبئة التمويل المتعلق بالمناخ من جميع المصادر للوصول إلى المستوى المطلوب لتحقيق أهداف اتفاق باريس، بما في ذلك زيادة الدعم بشكل كبير للأطراف من الدول النامية بما يتجاوز 100 مليار دولار في السنة. كما تطالب الوثيقة بمواعيد نهائية أكثر صرامة للحكومات فيما يتعلق بتحديث خططها الرامية لخفض الانبعاثات. كل ذلك وصفه الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش بأنه خطوة مهمة ولكنها ليست كافية، ويجب بذل المزيد من الجهود للحفاظ على الهدف المتمثل في الحد من ارتفاع درجة الحرارة العالمية إلى حدود 1.5 درجة مئوية.